هشام عبود ماشي généraux، نتوما الارهاب يا les généraux. هشام عبود صحفي حر، هشام عبود صحفي حر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا اللايف ليوم 4 سبتمبر 2024، وكنا على لايف البارح 3 سبتمبر ما قدرناش نديروه لأنني كنت مسافر، ولما دخلت كان عندي ال site لازم ندير فيه حويجات وكذا منا الجريدة الإلكترونية. وعلى كل حال المواضيع تاعنا باقية مازال هي ما ماتتش. أولا البارح انتهت الهملة الانتخابية، شيء فظيع نتكلموا عليها، ولكن من قبل راح نتكلموا على تبون كيفاش انها الحملة الانتخابية ديالها. زوج كتبات كبار ملي كان زوج قد راسو، كاين ارشيف تاع التلفزيون مازال موجود، مازال موجود، حطوه قناة واش انا كيفاش تصنتوا على راجل كذاب يكذب عيني عينك بلا حشمه. تشوفوها. زيد هذوك الزوج طراطير اللي حاطين هذوك حيل كيفاش يعني، والله العظيم قلة حيل، ما يحشموا ما يتجعوا. وكذا وحدة ما قبلوهاش تكون سلحفات في السباق، قال أنا ما قبلوكش ما سحقوكش. إيه رغم هذا دخلت روحها بالدراع، جات تلعب هكذا مور ال rideau طلع تقول راني هنايا راني هنا. مسكينة زبيرة عسو، والله الشيء اللي دارتو العيران اللي دارتو ما دارتهمش هذيك نعيمة صالح، والله ما دارتو، يعني تفضح نعيمة صالح ما دارتها. انا كنا عبالنا هي اللي تفضح زبيدة عسول قاتم كلشي. دوك تشوفوا شي عجب عجب عجب. طبعا راح نتكلموا على انهيار الدولة الجزائرية، ما بقاتش يعني الدولة اللي تجي تحب تطبق احكام وتتخذ قرارات تعسفيه ضد شكون؟ ضد رجال صناديق صح، دزوا معاهم يقولوا ما يسمع بك اللي يغرقوا فيهم. واش راح يديروا؟ واش راح يديروا؟ ما كريم طابو قالوا ندزوا معاهم، دار فيها منشور قد بالحملاوي، ها منشور في صفحة الفيسبوك ديالو، منشور في الميديتيرانيان 24 موقع المتوسطي موجود. علي بالحاج كيف كيف دار يوتيوب، قالوا لهم دزوا معاهم باش نستعرف بكم، مش دولة على فراش. تكلموا على هذو بالتفاصيل بعد في ما بعد. وقبل ما ندخلوا لتفاصيل المواضيع نبداو بالتحية كما في نحييو أحبابنا اللي راهم حاضرين معانا. نبداو خونا طيب الو خويا طيب واش يقول لي؟ هل لاحظت مستوى الغباء عند رئيس الدولة؟ قال انه اخر باسكو عندي ولا خبر، يقول لي انهم في اخر الخطاب الجامعة العربية قد سنة 1922. هذه والله راحت لي خويا. الجامعة العربية دخلت سنة 22 28 وقد أسسها الجزائر. ومجد تبون هو اللي اسسها ولا باباه. هذه ما سمعتش بها، يرحم باباك يبعث لي الرابط عن طريق الايميل. دير فينا مزية، خلينا نزيدو له وحده هذه. شي يعجب، شي يعجب. بعثنا لي الرابط خويا طيب، ولا احسن بعثوا لي par mail، parce que درك ما نقدرش نشوفو، راح ندخل في ال live ما عادش نشوف المسائل تاعكم. فيرساس اعرفك شخصيا، الله يبارك الله يبارك. Jamal Khdar, est-ce qu'on peut faire une comparaison entre aujourd'hui et l'époque Bouteflika؟ بوتفليقة ناس قاعد خلاص فيها بركة ولات ناس نادمة عليها، ولكن تستاهل نعمل comparaison، نديرو خصنا نديرو comparaison، تستاهل هذيك الحال. Alors, pour vive Tebboune et vive l'Algérie, libre des collabos du Makhzen marocain israélien. Vive l'Algérie, oui, mais l'Algérie ديالنا ماشي تاع تبون الكذاب والحبس اللي كيفك، تاع حبس لا غالب عليه. لا أخاطب الأغبياء حتى لا أثقفهم. Je ne parle pas aux idiots pour ne pas les instruire. Donc, fait partie de pouce-pouce. Je vais être pseudo الروح. خونا سعيد من الطليان، تحية كبيرة لك تاني. وخونا محمد هيدا وموح لاما، ودوك ندخلو شوية اللي بداو يعني نكتب اللي خلينا هنا parce que généralement ما نحقش باش، ودوك bon نطلعو عند شمس الدين بوعافية وعطاف ويونس واسماعيل حمادي من سيدي عيش. Alors جمال عكور، صالح بودا، عطاف عطاف، ماشي عطاف الوزير. Alors, Abnor Bahi, aux années 90, vivait une crise politique. Aujourd'hui, on vit une crise non politique. Même que je ne plus à souligner. والله قلتها أخويا عبد النور، بارك الله فيك، صح. On vivait une crise politique. Aujourd'hui, il y a une crise non politique. Il n'y a plus d'hommes politiques. Ils ont désertifié la scène politique. سحروا الساحة السياسية. ما بقاش عندنا رجال سياسيين، صح. صحيح للأسف يعني. هذا فاس باللحلو نادر أزفلاك بشي مرزاق. Donc نعدي هذاك rapidos، سمحوا لي اللي ما ذكرتهمش. Le bon دايما تاع مصطفى الحماني، oui c'est normal. يدير يحيى مولود، رضوان ملياني، عطاف encore، سلام عليك خويا العزيز. حاجة علي ماك، عبد الحق عقبو، محمد ولد عمر. دو ياسمين دخلتي لالمان ولا مازال؟ الغزالي الحسين، دو ياسمين لو كان فاقولك تشوفي القناة هذه في الجزائر ما ترجعيش لالمان. نتمنى كون يرجع ليا. محمد القذافي يرحم. Numidie 1, il n'y a pas d'indépendant, on est tous colonisés par des voyous. On est dominé, pas comme on est dominé par des voyous. Alors, salam à tous de Bretagne, H, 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 H. Hamid Takfa, wa alaykoum salam. J'ai quitté l'instant parce qu'il y a 3 ans, sur Ammar Simé qui vit actuellement au Maroc. S'il est passé. Là, il est en Grande-Bretagne. Eh, parce que سيد عنده devise جوز ايامات في المغرب ومن بعد راح للانجليز، من بعد entre-temps دخل للجزائر لقى ال problème ديالو مع النظام. الحسن بولغاسول، الله يسلمك خويا الله يحفظك ثاني. نزهر قليل اني صحة جميعا، ندخلوا في ال live، رانا الله يبارك 2070، هذا عندنا 10 دقائق ومازال الخير للقدام. العوبي مرزاق وليد حومتي لازم نسلم عليه، تسمحوا لي يا جماعة. وكافي ركفادو même هذيك داركم في كافي برشلونة، درك كافي ركفادو. وروح ال café olympique. قدام station bus Provence، مازال مور l'épicerie بودي كبير، هو مزابي فكرني في الحومة اخو. اي ندخلوا للمواضيع تاعنا نبداوهم، وهذا بعد جدا.